السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا الكورس ديال إلكتروستاتيك على الموقع www.exomaro.com. اليوم غادي نكملوا الشابتر ديالنا وهي تيوريم دو غوس. درنا فيها دابا جوج فيديوهات، وهذا الفيديو الثالث بالنسبة لهاد الشابتر هادي. اللي ما شافش البارتيات الفايتين باش يشوفوهم لانهم مهمين بزاف باش يفهم هاد البارتيه مزيان. غادي نشوفوا في هاد البارتي لو ابليكاسيون دو تيوريم دو غوس. سي سامبلومون شي حاجه بسيطه بزاف. في هاد لابليكاسيون دو تيوريم دو غوس غادي نشوفوا 4 لو بوين. دونك في هاد الفيديو نشوفوا دو بوين، والفيديوهات الاخرين ان شاء الله غادي نكملوا لو بوين ديالنا. لو بوين الاولى غادي نشوفوا لو شون الكتروستاتيك على واحد المسافه ار مناش من واحد لا شارج بونكتير، كيفاش نحسبوها باستعمال تيوريم دو غوس. لو بوين جوجا لا ميم شوز بالنسبه لواحد تيج دو لونغور انفيني. دونك لا شارج ديالو يونيفورم داك لونغور ديك التيج دو لونغور انفيني. سي بيان. الحاله الثانيه يعني لو بوين الثالثه ان شاء الله غادي نشوفوها في الحصه الجايه. دونك هاد دو بوين نشوفوهم دابا، والحصه الجايه ان شاء الله غادي نشوفوا لو بوين الثالثه وهي لو شون الكتريك. بالنسبه نحسبوا الشون الكتريك نفس الحاجه بالنسبه لواحد البلون انفيني. صافي. دونك كما العاده لا شارج غادي تكون يونيفورم. واخر بوين وهي اهم حاجه في هاد البارتي هذه مهمه بزاف، وهي كيفاش نحسبوا الشون الكتريك بالنسبه لواحد سور فاس واحد سفير واحد سفير بلان. دونك السفير بلان فيه لا شارج يونيفورم. كنقولوا انه كونديكتور ولا ايزولا، يعني انه موصل بحال الحديد، الومنيوم اكسيد المعادن، ولا غير موصل يعني بحال الخشب بلاستيك اكسيتيرا. هادشي كاملو غادي نشوفوه الحصص الجايه ان شاء الله. قلنا في هاد الحصه نشوفو دو بوين الاولين. لو بوين الاولى وهي بالنسبه لا شارج بونكتير، كنكتبوها هنايا بالنسبه للشارج بونكتير. في الحصص الفايته الا بقيتو عاقلين كنا كنحسبوا لو شون الكتريك سي بيان. دونك اما بالنسبه لواحد البوين على واحد المسافه ار، اما بالنسبه لواحد ديستريبيسيون لينيك، ديستريبيسيون سورفاسيك، ديستريبيسيون فولوميك. هادشي كاملو حسبنا يعني كاين واحد بحال قلت اكزومبل واحد الحلقه، نصف حلقه اكسيتيرا. هادشي واحد ديسك اكسيتيرا. هادشي كاملو شفناه في الحصص الفايتين كيفاش نحسبوا لو شون الكتريك بالنسبه لهادوك لوكا كاملين. دونك جا تيوريم دو غوس قالك عندنا واحد لا ميثود. هاد لا ميثود هي الميثود ديال تيوريم دو غوس، كتسهل علينا اننا نحسبوا لو شون الكتريك بواحد الطريقه بسيطه بزاف، سي سامبلومون. دونك هذه كتعتمد على جوج مراحل. المرحله الاولى وهو اننا كنختاروا واحد السورفاس كيتسمى سورفاس دو غوس، يعني الشكل واحد الشكل كنتخيلوه وكيكون متناسب مع ديك الحاجه اللي بغينا نحسبوا على المسافه ديالها. دونك هاد لو شون الكتروستاتيك. صافي. ثاني حاجه كنطبقوا تيوريم دو غوس. غادي نشوفوا نطبقوا هادشي كامل اللي قلنا فاش فهاد لا شارج بونكتير. الا بقيتو عاقلين كتكون عندنا واحد لا شارج بونكتير نقولوا انها بوزيتيف، القيمه ديالها كي. دونك يقولك البروف على واحد البوين واحد المسافه ار، حسب لي لو شون الكتريك. انت سي سامبلومون على واحد المسافه ار كترسم له لو شون الكتريك. دونك بما ان هذه بوزيتيف دونك غادي يكون خارج هكا. صافي. وكتقول له ان كتساوي 1/4 بي ابسيلون 0 فوا كيو على ار او كاري، المسافه ار او كاري. صافي. ابسيلون 0 سي تري بيان. جا غوس قال باستعمال الميثود ديال غوس نقدروا نلقاو نديمونطريو على هاد النتيجه. دونك باستخدام لا لوا دو كولوم لقينا هادي. دابا باستخدام تيوريم دو غوس غادي نديمونطريو على ان لو شون الكتريك كتساوي لنا هاد القيمه. قلنا المرحله الاولى وهي كنختاروا السيرفاس، يعني غادي نختاروا سيرفاس دو غوس. كيفاش غنختاروا السيرفاس دو غوس؟ السيرفاس دو غوس تقريبا ثلاثه الاشياء اللي كاين اما سيلندريك سفيريك ولا كون. صافي. سي سامبلومون. بالنسبه للشارج بونكتير ركز معايا، ها هي واحد لا شارج بونكتير نقولوا بوزيتيف. صافي. قالك البروف هاد لا شارج بونكتير كي
على واحد المسافة ار، واحد المسافة ار، حسب لي لو شون إلكتريك فيها. صافي، هاد المسافة ار تقدر تكون هكا، هادي ار نقدر ندير لها بحال هكا. نقدر يجي واحد يقولك لا انا بغي ندير لها هكا المسافة ار في هاد الاتجاه، واحد اخر يقولك لا في هاد الاتجاه، يعني في هاديك واحد اخر في هاد الاتجاه، واحد اخر في هاد الاتجاه. الا لاحظتي ان بالنسبه لاشارج بونكتيل شكون هو السورفاس اللي كيتناسب مع هاد لاشارج بونكتيل؟ هو سفير، هو سفير سي سامبلوم. هي المرحله الاولى هو انك كتحدد واحد السورفاس كيتناسب مع داكشي اللي كدرسو. صافي، بالنسبه لاشارج بونكتيل شفنا ان ار دونك تقدر تكون يعني على دونك كتقدر تكون هكا بحال سفير. سي تري بيان. اول حاجه لقيناها وهي السورفاس المناسب. ثاني حاجه شنو كنديرو؟ كنحطو تيوريم دو غوس. كتقول لنا تيوريم دو غوس كتقول لنا ان لو فلي كيساوي لنا لي زانتيغرال فيرمي ديال اش ديال او فوا دي دو اس. دي دو اس هي السورفاس. صافي، بلو كتساوي لنا اشنو كتساوي لنا؟ كيو انتيريور داخليه على سينون زيرو. هذه ديمونطريناها الحصه الفايته. سي بيان. لو فلي ما عندنا ما نديرو به لان حنا بغينا نحسبو غير به. سي بيان. الو المرحله الثالثه وهي كنشوفو هاد الانتيغرال واش نقدروا نقسموه، يعني هاد الشكل واش يقدر يتقسم. سفير ما عندنا ما نقسمو فيه، دونك راه سفير سامبلومون غنديرو الانتيغرال ديال دونك سفير ديال او دونك هادو برودوي سكالير فوا دي سي كوس الزاويه اللي ما بين او و دي دو سي. شوف معايا مزيان. دونك هذا قلنا سفير باش نرسموه مزيان شويه هكا. دونك نقولو هادي مسافه ار مسافه ار مسافه ار مسافه ار سفير. دونك لو غايون كيكون كونستانت، كيكون الغايون القيمه ديالو ثابته. الو شكون هو هو لو شون الكتريك. فين كيكون الاتجاه ديال لو شون الكتريك؟ الا كانت الشحنه مذابه كتكون خارجه، دونك كاك على واحد المسافه ار، يعني من ديك المسافه يعني بحال من هنا المسافه ها هي صافي. الا اختاريتي هذا هو ار غتكون هكا. دونك او 1 او 2 اكسيتيرا تقدر تكون هكا اكسيتيرا. صافي، حنا بغينا نشوفو الزاويه اللي ما بينه وما بين السطح. الوغ يعني هذا ديال السيرفاس ما بينه وما بين لي فيكتور ديال السيرفاس. الا جينا نشوفو فيكتور ديال السيرفاس لا نورم ديال السيرفاس كتكون شنو؟ كتكون من المركز وهي خارجه، دونك كتكون بحال هكا. دونك حتى هي كتكون عموديه. دونك هذه هي دي دو اس، متجهه دي دو اس. الا اختارينا هذه هذه هي دي دو اس، يعني الزاويه اللي بيناتهم شحال؟ صفر. يعني الا راهم كولينيير يعني زيرو. اشنو كتساوي لنا؟ كي انتيريور. يعني هذا اللي افترضنا. شوف معايا مزيان، هاد لا شارج هذا اللي افترضناه، يعني السورفاس اللي افترضناه كنشوفو لا شارج اللي داخل فيها شحال فيها. لا شارج اللي داخل فيها كيو، ها هي كيو على بسيلون زيرو. بالنسبه لهذا التكامل اللي كيتعلق باش هذا التكامل اللي كنديرو كيتعلق بداك الشكل التخيلي اللي رسمتيه، يعني داك السورفاس ولا داك السينات ديالك اكسيتيرا، يعني كيعتمد على هاد الصفات. صافي، الوغ هنايا شنو غادي ديرو؟ شحال هادي كتساوي لنا؟ واحد. سي تري بيان. هاد او غادي تخرج او غادي يبقى لانتيغرال ديال دي دو اس كتساوي لنا كيو على بسيلون زيرو. دونك لانتيغرال ديال دي دو اس كيساوي لنا اس بالنسبه للسيرفاس. دونك السيرفاس ديالها شحال كيساوي؟ السيرفاس ديال هاد السفير كيساوي 4 بي في ار او كاري. ياك بعدا كيساوي 4 بي في ار او كاري. تقدر تحسبها نون ديبوندون ولا ديمونطريها له بلي تحسب له الانتيغرال اكسيتيرا كيما درنا الحصه الفايته. الا بقيتو عاقلين حيت حسبنا الانتيغرال لقينا 4 بي بسيلون زيرو. دونك يعني هنا نعوضوها او كتساوي لنا 4 بي ار او كاري في كيو على بسيلون زيرو. سي تري بيان. دونك هنا او القيمه ديالها غنجيبوها نقسمو على هذا، دونك غتعطينا كيو على 4 بي
إبسيلون زيرو إر أو كاري. دونك هادي هي لا ريلاسيون ديالنا حنا استنتجناها باستخدام تيوري دو غوس. راه يقدر يعطيك في ليكزام كيقولك ديمونطري دوك لا ريلاسيون اللي استنتجتي ولا لوا دو كولوم باستخدام تيوريم دو غوس. سي بيان. الوغ نمحيو هادشي. دونك هادي بالنسبة لا شارج بونكتيل. نشوفو لو بوين الجوجة. الوغ لو بوين الجوجة هي إلا كان عندنا واحد التيج. دونك قلنا التيج دو لونكور انفيني. تيج دو طول ديالو longueur infinie. صافي. طول longueur infinie يعني أنه الطول ديالو ما عارفينوش. الطول ديالو ماشي لانفيني. يعني عندنا واحد التيج الطول ديالو ماشي لانفيني. سي بيان. دونك نفترضو أن هاد التيج هذا لا شارج ديالو بوزيتيف. صافي لا شارج ديالو بوزيتيف. و دونك السؤال اللي مطروح هنايا اللي يقول البروف حسب لي لو شون الكتروستاتيك لو شون الكتريك على واحد البعد ار عمودي على هاد التيج. و دونك عمودي على هاد التيج. دونك نحسبو دابا لو شون الكتروستاتيك ديالو. كيفاش نحسبو لو شون الكتريك؟ دونك اول حاجه في تيوريم دو غوس خاصنا نلقاو يعني سورفاس دو غوس. المرحله الاولى يعني نلقاو الشكل المناسب. الوغ باش نلقاو الشكل المناسب دونك نفترضوا ان هذا هو التيج ديالنا. صافي. ونفترضوا ان هذه هي المسافه ار اللي قالك نحسبوا فيها لو شون الكتروستاتيك عمودي على التيج. يعني تقدر تكون ار هكا في هذا البوين، تقدر تكون هكا، تقدر تكون هكا، تقدر تكون هكا، تقدر تكون هكا. دونك تقدر تكون كما شفتي بحال في بوين وحده كيشكل لنا واحد الديسك. يعني كتشكل لنا ديسك. سي تري بيان. انا ما بغيتهاش في هذا البوين، بغيتها في بوين الفوق ولا بوين اللي فوقها شويه ممكن. دونك غتشكل لنا ديسك اللي فوقها شويه، ديسك اللي كان فوقها ديسك. دونك هذا اش كيعطينا شكل اسطوانه. صافي. سي بيان. يعني الشكل المناسب هو اسطوانه باينه سيلندر. دونك يعني الشكل المناسب هنايا هو سيلندر. هو السيلندر. دونك هاد الخيط راه ماشي لافيني. حنا كنهزو واحد الجزء صغير منه كنرسمو فيه السيلندر، غير واحد الجزء صغير منه. دونك هاد المشكل غادي نحلوه. هاد الارتفاع نسميوه اش. دونك من هنا لهنا هو المسافه اللي قال لنا البروف. قال لك واحد المسافه ار حسب لي لو شون الكتريك فيها. سي بيان. المرحله الاولى سالينا لقينا الشكل المناسب. الوغ دابا نشوفو المرحله الثانيه. دونك لقينا الشكل المناسب، قلنا انه هو ديسك، هو سيلندر. المرحله الثانيه كنحطوا لا ريلاسيون ديالنا هو الانتيغرال فيرمي ديال او دي دو اس. يعني هو لو شون الكتريك دي دو اس وهو ديال السطح ديال السيرفاس كتساوي لنا اش كيو انتر مقسومه على بسيلون زيرو. صافي. سي تري بيان. الوغ هذا فيرمي الا بغينا نحلو سيرفاس دونك غنفرقوه الاشكال اللي كيتكون منه هذا السيرفاس فيرمي. اسطوانه من شحال شكل كتتكون من هذا الشكل هذا. ها الشكل الاول عباره بحال الا قلتي على ديسك، يعني واحد ديسك، وهذا عباره على واحد مستطيل دونك طورنا هكا، وهذا عباره على ديسك. دونك شحال عندنا؟ ها واحد، ها جوج، وهذا نسميوه ثلاثه. سي يعني ثلاثه الاشكال. يعني هذا الانتيغرال هذا نقدروا نكتبوه على ثلاثه اشكال، ثلاثه لي سيرفاس. لي سيرفاس الاول هو هذا الديسك يعني او دي دو اس. ها السيرفاس الاول بلس سيرفاس الجوج وهو حتى هو ديسك او دي دو اس بلس سيرفاس الثالث وهو هاد الاسطوانه اللي هاد المستطيل هذا او دي دو اس ثالث كتساوي لنا شحال؟ دونك ما كنديروش فيرمي لان هذا كيولي سيرفاس اوفير. الوغ هنايا كو نرجعو لها انتر مقسوم على بسيلون زيرو. سي بيان. المرحله الثالثه نلقاو النتائج ديالنا نخدمو هادي. شنو كتساوي هادي؟
هذاك تساوي دونك لانتيغرال ندير واحد ديال او دي دو اس كوس الزاوية اللي ما بين او و دي دو اس. دابا شوف معايا فين راه واحد هو هذا، هو نخبيوه باش يبان هو هذا. سي بيان نجبدو او هو هذا، دونك هذا بما انه بوزيتيف دونك يعني غتخرج او بحال هكا. هاي واحد المسافة ار دونك ها هي او. سي بيان. إلا قلت لك جبد لي فيكتور دو سيرفاس ا، لي فيكتور دو سيرفاس ا كما قلنا كيكون الاتجاه ديالو خارج على السيرفاس، يعني هذا هو السيرفاس كيكون عمودي عليه وخارج منه، دونك ها هو السيرفاس ديالنا خارج منه عمودي عليه هو هذا في نفس ها هو دي دو اس، يعني الزاوية اللي بيناتهم شحال 90 درجة، دونك 90 درجة كوس 90 إيكال زيرو، يعني هذا كيمشي للزيرو. سي بيان، يعني هذا مشى لنا للزيرو. لا ميم شوز هاد الشي واش حتى هو غادي يمشي لنا للزيرو حتى هو، دونك يهزين هذا هو او، دونك دي دو اس غيكون نازل هكا دي دو اس، دونك الزاوية اللي بيناتهم هي 90 درجة، دونك غادي يمشي لنا للزيرو. صافي سي تري بيان. قالنا لانتيغرال التالت، غادي نشوفو التالت شحال غادي يعطينا. غادي يعطينا لانتيغرال دو ديال او دي دو اس كوس الزاوية اللي ما بين او و دي دو اس. دونك هذا اسطوانة، ماشي اسطوانة بحال قلتي مستطيل دورنا، دونك بحال شي مستطيل دونك بحال هادي غادي نوقع هادي دونك هادي راه كانت مستطيل دورنا فين راه فيكتور ديال السيرفاس دونك كيكون خارج منه، دونك غادي يكون هكا عمودي، يعني داك اللاكس الوسطاني دونك الا كان عمودي غادي يكون عمودي. صافي سي بيان. الوغ هنايا هاهو بحال قلتي هذا هو اللاكس اللي عندنا، اللاكس دونك غادي تكون بحال هكا، هذا هو دونك هذا هو او ياك، دونك السطح شكون هو دونك كيكون حتى هو عمودي، هذا هو دي دو اس. سي بيان حتى هو خارج منه. سي بيان يعني كولينيير، يعني انه الزاويه بيناتهم صفر. سي بيان كتساوي لنا كيو انتر هذا شنو سي تري بيان. هذا واحد سي بيان او غتخرج غتولي لنا او. سي بيان. قالنا دابا الانتيغرال ديال دي دو اس كيساوي لنا كيو لا سينون زيرو. الوغ الا قلت لك المساحه ديال هذا الشكل الثالث، راه الثالث حنا كنهضروا على الشكل الثالث. هذا الشكل الثالث دونك مستطيل. اش كيساوي المستطيل؟ المستطيل الا حلينا هذا غادي يولي مستطيل، يعني الضلع هو اش، يعني الانتيغرال ديال دي دو اس كيساوي لنا اس سميوها 1 اس 1 اس 3 سميوها 3. الشكل الثالث اش كتساوي لنا الارتفاع سمينا حنا اش فاش. شوف معايا مزيان، الارتفاع في المحيط ديال الدائره، لانه الا حليناها تولي الضلع في الضلع، يعني المحيط ديال الدائره. صافي سي بيان. شحال هو المحيط ديال الدائره؟ هو دو بي في ار، دو بي فاش في لوغايون هو ار. سي بيان. دونك غنبلاصيو هادي بالقيمه ديال اش دو بي ار. سي تري بيان. دابا عندنا مشكل. شكون هو المشكل؟ هو لا شارج انترن. دونك حنا اختارينا مستطيل، يعني خاصنا لا شارج اللي كاينه هنايا، يعني لا شارج محصوره في هذا المستطيل، يعني اللي محصوره هنايا. سي بيان كي نديرو نجبدوها هنايا غادي نرجعو للامدا. بغيتو عاقلين لامدا بالنسبه للديستريبيسيون دو شارج لينييك. لامدا عندنا واحد 1 متر اكزومبل، 1 متر هذا الطول ديالو 1 متر، دونك مشارجي واحد هذا 1 متر مشارجي كيو، دونك لامدا كتساوي لنا كيو، يعني لامدا كتساوي لنا لا شارج ديال 1 متر، 1 متر ديال داك التيج. عقلتو عليها لامدا. ولا غولاسيون اللي عندنا بالنسبه للامدا شكون هي ان لامدا كتساوي لنا كيو على الطول اللي بغينا. الا كان الطول 1 متر
يعني لاندا كتساوي كيو. إلا عندنا الطول 2 متر، اشنو كنديرو باش نجبدو لاندا؟ كنديرو كيو مقسومة على 2 متر اكسيتيرا. صافي سي بيان. حنا واش عندنا الطول هنا؟ من هنا هذا عندنا الطول، وي عندنا شكون هو اش. يعني لا شارج اللي كاينه في هاد اش نقدروا نجبدوها. يعني ان اش هنا نقدروا نعوضوها هي الطول ديال ال. ها هي اش يعني كيو انترن، يعني لا شارج اللي كاينه ما بين هادي كتساوي لنا لاندا في الطول ديالها هو اش. حنا في بيان نشدو هادي نعوضوها على صافي. دونك غنروبلاسيوها هنايا، نكتبوها هنايا، يعني لاندا في اش سينون زيرو. دونك اش مع اش غتمشي، دونك هنايا او غادي نجبدوها، دونك كتساوي لنا لاندا دي دو بي ار مقسومة على بسينون زيرو. حنا جبدنا او. سي تري بيان. بالنسبة لواحد تيج de longueur infinie. C'est bien. Alors, donc هذه تجيب لتحت عفوا. دونك هاد جوج تجي لتحت هنايا، دونك هذه تهبط لهنايا، يعني دي دو بي ار. سي تري بيان. بيان جوي بيتا، لاحظناها قبل ما نسد الفيديو. Alors c'est très bien. سي بيان وي. الوغ نعاودو عاوتاني نشرحو القضيه ديال لاندا باش تفهموها. هادي راه شرحناها في البارتيات الفايتين، شرحناها في الفيديوهات الفايتين. قلنا ان لاندا، شكون هي لاندا هي لا شارج ديال 1 متر، واحد الطول ديال 1 متر من واحد الفيل ولا واحد التيج اكسيتيرا، يعني ديستريبيسيون لينيك. صافي بغينا نعرفو حنايا اكزومبل اللي كانت عندنا قيمه د لاندا، نقدروا نعرفو لا شارج ديال اي طول. دونك بحال قلتي واحد الطول عنده واحد 6 متر، بغيت تعرف شحال فيه د لا شارج، كنضربوه في لاندا كيعطينا القيمه ديال كي، يعني لا شارج اللي فيه في لاندا. سي يعني الا جبدنا لاندا سي. دونك حنايا شحال عندنا في الطول؟ حنايا افترضنا هذا هو السيلندر ديالنا. دونك يعني هاد الطول اللي ما بين اللي داير عليه هاد السيلندر هذا راه هو نيت اش، هو الارتفاع ديالو اش. صافي دونك يعني اش في لاندا هي لا شارج اللي كاينه وسط، لان حنايا خاصنا كي انتيريور. لا شارج اللي كاينه الوسط يعني لا شارج اللي كاينه اللي محصوره ما بين هذا من هنا لهنا. لا شارج اللي كاينه في هذا الاتجاه هذا ومحصوره ما بين دونك الارتفاع ديالها هي اش، ضربناها في لاندا ولقيناها. دونك هنايا كي صغيره كيما رمزنا لها. سي تري بيان. دونك صافي عوضنا القيمه ديالها اكسيتيرا. لاندا اش اختزلنا بها. اش هي شي حاجه افتراضيه، دونك ما خاصهاش تخرج لنا في لي دوني. دونك خرجت لنا لاندا بسينون زيرو. دونك سي سامبلومون شي راه عندنا سي بيان. اصلا اش ما خاصهاش كاع تكون. دونك هنايا بحال قلتي اش خاصها طير عليها. كي دير باش طير عليها؟ لان شي حاجه افتراضيه، انت اللي تخيليه، انت اللي تخيلتيها باش تطبق تيوريم دو غوس. دونك باستخدام تيوريم دو غوس لقينا او كتساوي لنا لاندا على جوج بي ار ابسيلون زيرو بالنسبه لواحد تيج دو لونغور انفيني. الوغ الحصه الجايه ان شاء الله نكملوا الكور ديالنا. الوغ نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو في التكمله ديال الكور بالنسبه للالكتروستاتيك. دونك ما عرفتش كتبان لكم هذا التحت هذا سامبلومون راه كيف 6 صافي.